مزيكا فام، الإذاعة الأولى في تونس. طارق شريف رئيس كونكت، مرحبا فيك عايش. رئيس منظمة أعراف. اي نعم، انتم اللي تسرقوا في الشعب، انتم اللي تاخذوا في أموال الشعب. ربي يهدينا. ربي يهدينا وربي يصلح حالنا. انتم هما المتنفذين في البلاد، وانتم اللي تقرروا تحكموا، تحطوا اللي تحبوا، تنحيوا اللي تحبوا، تحكموا في كل مسارات البلاد. صحيح هذا ولا فما منه ولا هذا لو كلام انطباع عند الناس؟ لا نسمع فيه بيان سور. لا هو الانطباع الحاجه الغالطه تعودها تولي بيرسبسيون حقيقه. دونك نورمال، وخاصه الناس الكاتيجوري اللي يتكلموا الكلام هذا تبارك الله معناها يعديوا النهار من راديو وفي الليل اللي يتعداو في التلفز. دونك ايزون ان افي ايميديا اي سيرتان ما نجمش نشك فيه. لا هو المشكل في تونس سي لامالغام، معناها نخلطوا الناس كل مع بعضهم، ومن بعد في الاخر بون سي ديابوليزاسيون شكون تصلح؟ سا بروفيتا كي؟ سا بروفيتا بيرسون. احنا نكسروا في الاقتصاد نتاعنا ونكسروا في الامكانيات نتاع الاستثمار بالكلام كيما هذا. احنا في كونكت ان توكا نعتقد هذا الناس ولات تعرفوا ما نعملوش سياسه. وسام 8 ولا 9 سنين الناس شافوا اللي احنا ما ندخلوش في السياسه وما نحبوش ندخلوا في السياسه. بالطبع عندنا افكارنا الاقتصاديه والاجتماعيه، نحبوا نقوموا بالدور نتاعنا ونعرفوا عندنا دور في البلاد هذه في تونس وخارج تونس، خاطر نجيبوا مستثمرين ونسافروا ونشوفوا الصوره اللي نعطيو فيها في الموضوع هذا. انا نتوقع ممكن فما اون بوتيت بارتي مع الاسف موجوده في تونس، اما مش كان في تونس، اما موجوده في تونس، ممكن قاعده كبرت شويه. اما عامه الناس اصحاب المؤسسات، انا كلمه ام دافير تعرفني ما نحبهاش، اصحاب مؤسسات لي شيف دونتربريز اللي في تونس، شيف معناها نساء ورجال، وجانسيست نساء ورجال في تونس، ناس والله العظيم مسيبين اللي قدامهم واللي وراهم، يخدموا على رواحهم، يخدموا في الناس، يخلقوا في الثروة، يصدروا، معناها متأسفين اللي الوضعية متاع تونس توصل للحالة متاع اليوم. alors que تعرفني من قبل نقول اللي الوضعية هذه نجموا نخرجوا منها avec un peu de bon sens. Le bon sens. Le bon sens qui manque beaucoup dans ce pays. Le bon sens. طارق شريف، خلينا بسرعة. وضعية المؤسسات اليوم التونسية هي وضعية صعيبة. مشكلة التمويل اليوم تاع المؤسسات، من المؤسسات المالية للمؤسسات الاقتصادية المنتجة، خاصة المؤسسات الصغرى والمتوسطة، وخلي عاد الصغرى جدا هذيك ما نحكيوش عليها. دونك اليوم فما مشكل تمويل، ما فماش فلوس، وإلا أنه البنوك ما عادش عندها ثقة في المؤسسات اللي موجودة اليوم في تونس. هو الكل مربوط ببعضه. هو دابور الجو العام في البلاد بالنسبة للاقتصاد وبالنسبة للاستثمار ما هو الجو به. تعرفني أنا نقول الحق به، مانيش من الناس اللي مش نجي نقول لك كذا وانت مخرج باش الجو العام ماهوش به. راهو لو موند دو لونتربريز، عالم المؤسسة يحب ان انفيرونمون مريقل. ايش معناها مريقل؟ معناها امور واضحة، نعرفوا رواحنا وين ماشيين. صاحب مؤسسة ما ينجمش يكون صاحب مؤسسة، ما ينجمش يكون رئيس مؤسسة وهو ما عندوش فيزيون، ما عندوش فيزيبيليتي. مش ممكن، مش ممكن. فما شيء انت مسؤول عليه كرئيس مؤسسة، الشيء هذاك الداخل نتاعك، هذاك انت مسؤول عليه، انت والستاف نتاعك وليزيكيب نتاعك. والجزء الاخر عند السياسي والدولة. الجزء الاخر وهذاك من اهم ما فما. هذا كان فما ضبابية، وإذا كان فما ان با اون افون دو با نقدموا ونوخروا ونقولوا حاجه ونقولوا العكس نتاعها العشيه وفي الليل حاجه اخرى وكذا، هذاك راهو مش باهي. واحنا مع الاسف اليوم الوضعيه نتاعنا تشبه لهذا كنت نحكي فيه. باهي، شنو وضعيه المؤسسه اليوم؟ وضعيه المؤسسه مش باهي. علاش باهي؟ ماهيش باهي خاطر اليوم المؤسسه اللي دون اون زون دو دوت، قاعده شك كبير ياسر.
شنو اللي مش تعمل؟ تكبر ما تكبرش، تخدم ما تخدمش، تجم تعمل على السوتيان دو ليتا نتاع الدوله، سوتيان مش كادو، مش كادو، سوتيان تقف معاه باش تخرج من الازمه هذه. واحنا كوفيد مش كان في تونس، في العالم كامل. اما انتم تشوف شنو اللي صاير في العالم كامل. احنا ما طلبناش حوايج كيما اوروبا، خاطر نعرفوا ما عندناش الامكانيات نتاع اوروبا. فما حوايج نجموا نعملوهم اذا كانت الدوله تسمع على الاشياء هذه، ومن بعد تقول حوايج، توعد بحوايج وتعملهم، توعد بحوايج وتعملهم. سو كي ني با الكا. وقت ناخذوا لي زاد نتاع الكوفيد والكل، وقت تشوف وهذا الكلام راهو مش كلام هكاك وبرا. احنا عاملين معناها دي زيتود انتم تعرفوا مع البنود والكل. الشركات اللي استفادوا ممكن بين بين 15 و 20%. 80% اللي عملوا دوسيات وجراو والكل ما خذاوش السوتيان نتاع الكوفيد، وهذاك مش باهي. هذا علاش نقولوا فما جو عام، فما ثقه، فما فيزيون. هذا الكل هذا كان ما نعطيوش العالم نتاع المؤسسه شنو اللي يصير. اما الناس مع الاسف شركات مش تفلس ولا تفلس، ولا تلقاه يلوج باش يبيع المؤسسه نتاعو، باش يوقف المؤسسه نتاعو، ويقول لك ما عادش فما ما تعمل في البلاد هذه. واحنا هذا الانطباع هذا ما يلزمناش نقعدوا فيه، وما يلزمناش نقعدوا في الجو هذا اليوم اللي عايشته المؤسسه التونسيه. الماليه العموميه، وضعيه البلاد، ازمه البلاد الماليه اللي هي ازمه اقتصاديه بالاساس، ولكن هي اليوم احنا في وضعيه ماليه، في وضعيه تدين كبير، في وضعيه انه البنك المركزي يمول في الميزانيه بطريقه مباشره بصفه ملتويه اليوم. وهذا تم الموافقه عليه المجلس النواب الشعبي في قانون الماليه التعديلي، يخلي اليوم السوق ولا البنوك ما عادش عندها فلوس باش تمول الاقتصاد. هل انه الكونستا هذا صحيح طارق شريف؟ طبعا احنا اليوم انا كتبتهم الارقام باش ما نحبش نغلط فيهم، خاطر الارقام تهم الدوله، وانا بالنسبه لي لازم نحترم الارقام الرسميه باش ما نقولوش حاجه غلط. اليوم الدين العمومي كان في 2019 86 مليار، في 2020 100 مليار، في 2021 نكونوا 112 مليار. نذكرك في 2010 كنا 25 مليار. هذا ارقام الدوله. شنو اللي يصير؟ شنو اللي من غير ما نحسبوا ديون، من غير ما نحسبوا المؤسسات العموميه، من غير ما نحسبوا المؤسسات العموميه والسند والكلام. لا المؤسسات 104 من غير ما تبدا تسمي فيهم، ما كانش ينوفى الوحده وانت مازال تسمي فيهم. 104 من غير ما ندخل. اذا كان دخلوهم فما تقديرات بانه يولي 128 مليون. فما كوسيون تاع الدوله اللي نعرف انا بين 17 و 18 مليار، دونك تزيدهم ال 112، دونك فوزيت 130 128 130. فوالا 128 سو كي اكسيسيف، معناها تفوت البي بي نتاعك. باهي شيء كبير ياسر، شيء كبير ياسر. هذا شنو اللي صاير انه الدوله اذا ما تاخذ القروض مثلا السناء يلزم تو يكمل هالشهر هذا، يلزم يلوج 10 وعام جاي 20، معناه من باب المستحيلات 10 امبوسيبل، حاجه امبوسيبل. شنو اللي باش يصير؟ وهذا اللي قاعد واقع. لا قبل كل شيء احنا كيما عايشين تو نمشي للبنوك التونسيه ناخذ من عندهم الفلوس، ناخذ من البنوك التونسيه وناخذ من البنك سنترال، ديما يمشي. باش يجي 2021 عندك 20 لازمك تلوجهم من برا. تعرف معناها 20 16 من برا، 20 منهم 3 من داخل والباقي من برا. سي بوبكر مستحيل. مش انا نحب نقول مستحيل خاطر لا سيتوياسيون تاع تونس اليوم بالريتينغ نتاعها، التصنيف نتاعها، بالتصنيف نتاعها. وانتم شفتوا زدنا ما عندناش بعد ايامات زدنا نزلنا مع فيتش بالبرنامج اللي وقفناه مع الFMI. اليوم تونس ما نجموش نتصوروا ربع دقيقه تجرب تخرج للمارشي فينانسي انترناسيونال من غير ما تكون قعدت في الطاوله مع الFMI باش تلقى معها بالبرنامج المستقبل. معناها ما كانش لو تو دانتيري فايت اكسيسيف لتونس، وهذا ما فما حتى وزير الماليه يقول عنا ما نرهنوا. مثالش كي نتسلفوا سي طارق شريف كيما انت كمتعامل اقتصادي تنجم تاخذ قروض كي يبدا عندك مؤسسه ناجحه تعمل شي في الدفاتر. سي بوبكر الكلام هذا احنا قلناه قبل، احنا وقت قلناه الناس ما خلت فينا
وقت قلنا راهو المؤسسات العموميه مش لازم نبيعوهم الكل، ومش لازم نبيعوا لا توتاليتي دو كابيتال. قلت ثابت حتى هوني قلت لا كل مره تقول الاكسيون كل مره ناكل السب حتى ما عادش ماهوش مشكل. نعاود نقولوا الدوله ما حاشاش باش تكون عندها في الكابيتال نتاع شركه 100%، ما حاشتهاش. راهو معناها اون اكسيون جولدن تشير تحكم فيها، معناها تحط عندك اون اكسيون الدوله وتبيع 99 تحكم فيها. السهم الذهبي معناها ياب سي با كومبليكي. كان الناس تسمع في عوضة تسبني انا ولا تسب ناس اخرين تسمع شويه يا سيدي انا نبيع 50% و5% نعطيهم للناس اللي تخدم في المؤسسه هذيك، نعطيهم لهم مش نبيعهم لهم، نعطيهم لهم. انا كدوله نعطي 5-10% للناس اللي تخدم. تقول لي لواش؟ باش يولي يدافع عليها ويحامي عليها ويرد باله على كل حد مش يهز منها دينار. لا بون جيستيون بو لا تروفي. احنا المشكل في المؤسسات العموميه مش ما نحبوش مؤسسات عموميه، احنا نحبوا الحوكمه نتاعهم. لا بون جيستيون لا بون غوفرنونس. لو كان اليوم يقولوا لك يجي خذ ما ناخذش. لا سامح مثال في تونسير مثلا يجي خذها تونسير. انا بروند راهو نسمع في توانسه يتعاركوا على تونسير. على شنو تحكي؟ شكون باش يشريها تبيع؟ لا عندك شركات اخرين تنجم تبيعهم، وراهو جاو للدوله التونسيه دي زوفر وتنجم تبيعهم. عندك دي سيكتور مونوبوليستيك ما عنده حتى معنى. اليوم شنو هو المعنى باش نصنع الدخان؟ شنو المعنى نصنع في الدخان؟ كل عام نخسر اكثر من 1000 مليار في السيكتور هذاك. يا ودي سا بروفيتا كيت وسا دون لانديفيرونس توتال. عليه حتى حد ما يحب يسمع الكلام نتاعنا. ما فما حتى بلاد هاو جيراننا هاو الجزائر بريفي يصنع في الدخان ويوزع في الدخان. خلينا نرجع شوي تقصير. بالله خلينا نكمل شوي. باش نرجع شوي خاطر باش نهزك في نفس الكتاب. هذم الكل فلوس. انت هذم اللي كنا نحكيو على لونديتمون يا اخي مش فلوس هذوك. انت وقت توظف فلوس من هوني وتوظف فلوس من هوني وفلوس من هوني وفلوس من هوني مش تنقص الضغط على روحك. اذا كانك انت تحب تقعد ماشي في الطريق هو بنفسه، والطريق راهو فما حوايج يلزمك تبدلهم. عليه ما نبدلهمش؟ عليه خاطر ما نجمش. عليه ما خاطر انا ما نجمش. شنو يلزم حوار وطني باش حوايج كيما هذو يصيروا؟ يا سيدي طيب اعملوا الحوار. ما نسالش نعملوا الحوار. فمش حلال. هذم سو دي شوز دو بون سونس. الدولة عندها أشياء أخرى كبيرة اللي يلزمها تلابيهم. احنا في نظرتنا في كونكت يلزمها تلابيهم بريوريتيرمون وفيسع، اللي هو ليدوكاسيون، اللي هو سانتي، اللي هو ترانسبور. هذا ما عندكش الامكانيات. مش ما تحبش انت، احنا فاهمين خاطر وقتنا نشدوا بيلون نعرفوا نقراوه. مش ما تحبش الدولة، ما عندهاش فلوس. ايش معناها؟ الفلوس نتاعها ما تعرفش كيفاش توظفها بريوريتيرمون وين توظفهم. اما انت اليوم مستقبل بلاد يتبنى على مونوبول نتاع سواقر، ولا مستقبل البنات يتبنى على التربيه نتاع الصغار نتاعي؟ اعطيني الشوا. مي انفان سي با بوسيبل. انت قاعد على كرسي سي طارق شريف، راك قاعد على كرسي وثير. ماهوش مشكل. كرسي وثير. تفكر ما تراش في التعقيدات وصعوبات قدامك. يقف لك اليوم جهه تقول لك اعطيني، يقف لي لازم نفسر العباد. لا جهه هذاك موضوع اخر، هذاك تخنف في ثنيه صعيبه برشا. انا جوزير معناها انا اون جيستيونير تاع الدوله اليوم ولا يا ناس انا الفلوس هذه اما خير نوظفهم باش نخسر 1000 مليار في السواقر، ولا 1000 مليار وهذوك نحطهم لصغاركم، لصغار تونس اللي مش يبنيوا تونس غدوه. اذا كان ما عندكش دي كومبيتونس، ما عندكش دماغات، باش تعمل في البلاد هذه؟ شو مش تعمل؟ سي طارق يجي نرجع. اليوم نحن في أزمة سياسية اقتصادية اجتماعية، وخاصة في نهاية الأمر بالنتيجة هي مالية. الخروج من الأزمة يقتضي أنت من موقعك كصاحب مؤسسة، وأنت نقابي زاد في علاقة بكونكت، أنت رئيس منظمة كونكت اللي فيها أصحاب العمل. شنية الحل؟ كيفاش نخرجوا؟ بون سونس، لي بون ديسيزيون. ناخذ لي ديسيزيون ونفسر للشعب، مش ناخذهم وحدي. انت في دارك تقبض كذا 100، ايش في تقعد مع مرتك ومع صغارك وتفسر. هام لي بريوريتي. ما فماش، ما نجمش نرضي كل حد. حاجه ما نجمش نعملها، وتراكمات هذوما راهو تراكمات. انا جاي هوني ونوقف في كرامتي ونشوف في دي مينيستير مش بعاد عليكم كريم بعد 60 سنه من الاستقلال كريم
انا والله ماذا بيا نسهل، انا من بحذاك نسهل الوزراء اللي هما كارين وكان يعملوا الحساب من الاستقلال لليوم قداش كلفهم الكراء بالذي لا اله الا هو تطيح في القاع. لان من 2011 لليوم برك لا قداش كلفهم عليه ناخذ من الاستقلال، عليه ما نبنيش وزارات يمثلوا ستيل والمظهر نتاعته. عليه خويا عليه كل عام نخلص هكاك عليه ما عندكش فلوس تقول بهذا ما عندكش فلوس ليزينغ اللي انا نعطي فيه كرا نخلصوا ليزينغ لا بون جيستيون لو بون سونس سي بوبكر شي ما فيه اللي قاعد نقول حاجه سهله ما فيها حتى شيء يا اخي. انا وقت نقول لك الكلام هذايا ما عندي حتى دخل، اما الفلوس هذوك اللي قاعد نعطي فيهم كراوات غدوه ما نجمش نحل بيهم مشاكل، نجم نحل بيهم مشاكل. ما عندي حتى مانيش في الدخان، مانيش في الكراوات، مانيش في البني، اما لو بون سونس لا جيستيون سي اون لوجيك. عندك البون سونس ولا ما عندكش؟ بعد 60 سنه من استقلال انا بزلت كاري بني كي نو ريبريزونت ريان دو تو. معقول هذا؟ معقول هذا؟ دون لانديفيرونس توتال. عليه خويا يا اخي هذاك مش تصرف في الفلوس. انت عندك هاو البيلون تاعك. احنا شنو اللي صاير في البيلون تاع تونس؟ البيلون تاع تونس سي ان سامبل اكزرسيس كونتابل تاع كونتابلي. هاو المصاريف نتاعي يلزمني نمشي تو نلوج الفلوس مهما كان باش نغطي المصاريف نتاعي. ما تجيش هكا سامحني ما تجيش هكا. وهذا علاش الانتقادات نتاعنا شنو؟ اعطيني وين تحب تمشي انت؟ وين تحب تهز البلاد؟ وين تحب تقدم بالبلاد؟ شنو هما القطاعات اللي يلزمك تنزل عليهم؟ شنو هما البريوريتي نتاعهم؟ اجي نعمل دي كونترا افيك لي سيكتور اللي يلزمني نقف معاهم باش نقدم بهم، باش نصدر، باش نخدم العباد. ما فما حد شيء، ما شفت شيء. كان شفت حاجه وريوها لي. ما فما شيء. ستان اكزيسيت كونتابل دو كونتابيليتي بوان بار. ما تفكرش الدوله؟ وريني وين ما تسالش. نحب نحفظ أنا كل يوم نحب نحفظ. نعدي حياتي نقرا، نروح من الشركات بتاعي نقرا، نحب نشوف، نحب نقرا. ما شفتش. هذا اللي نحب، هذا اللي نحبه الصغار. نحن التضحيات لازمه، ما عندنا منين هاربين منهم. كل واحد في النطاق نتاعو وكل واحد في المكان نتاعو. اما نعمل تضحيات باش نقدم بالبلاد، باش نخلق الثروه، باش نعطي دي بيرسبكتيف، باش جوفر دي زوريزون للعباد، باش نخدم الاولاد والبنات نتاعنا، باش نعطيهم الامكانيات، نصدر. لي موتور اليوم لي موتور دو كرواسونس نتاع البلاد كلهم واقفين. الانفستيسمون واقف، ليكسبورتاسيون بريسك واقفه، الانفستيسمون وما ادراك. انت اليوم الانفستيسمون سامحني الاجنبي اللي يدخل في الانترنت ويحط تونس ويشوف ايش صاير في تونس باش يجي يجري لتونس. ردوا بالنا وانت تعرف اللي احنا ما عندناش امكانيات باش نقوموا بكل الاستثمارات كتوانسه وحدنا. on n'a pas la capacité financière surtout. Et donc il faut réfléchir à tout ça, donner des perspectives. ماهيش حاجه مستحيله. سامحني اليوم بلاد كيما تونس هاو نو سوم لو 5 ولا 6 ديسمبر. شوف الشمس. سوم لو 4 شوف الشمس. عليه لا ترانسفورماسيون انرجيتيك ما احناش نعملوا فيها كيما يلزمنا نعملوها. علاش ما عندناش لامبيسيون باش نكونوا كيما مصر ولا كيما اثيوبيا ولا كيما المغرب باش نولي غران اكسبورتاتور دينيرجي؟ علاش؟ باسكو انا مونوبول. يقول لك لا ما تعمليش. ما تعمليش. علاه ما تعمليش؟ علاش ما نبدلش الديار نتاع تونس كلهم انرجي سولير والكل ديار الكل؟ تقول لي ايش تعمل بها؟ نربح الفلوس، نخدم معامل، نخدم لي سيرفيس، جيكسبورت دو لينرجي. مي باسكو il y a une catégorie de personnes qui a des intérêts. تحبش ما تعمليش، ما تدخليش برودكسيون، ما تعملش. هذا في العالم كامل. 2200 مليار 2200 مليون دينار. نعرف 2.2 مليار دينار. سهل. من بعد انا باش سي طارق يجي يتكلم به وعليه تقول ما قلقنيش. انا مانيش عامل شيء، وكان عامل شيء وكفما المحاكم. اما اسمع شنو اللي قاعد نقول لك، وهذه مصلحه تونس، وهذه مصلحه تونس معانا مع بعضنا. راهو مع بعضنا وقت نقول ترانسفورماسيون انرجيتيك مع بعضنا. خاطر هذه وجهه هذه نظره ليبراليه متوحشه تقصي الدور الاجتماعي للدوله التونسيه. ربي يرحم والديك ما تقولش. والله عيب الناس اللي تقول في الكلام هذا. والله عيب، والله العظيم عيب. هذا تحتيم. راهو تحتيم للبلاد. راهو ما نجموش نقدموا بالبلاد. البلاد فما اشياء بديهيه نجموا نعملوهم
وانا متحقق من الكلام هذا، سامحني، مش على خاطر مانيش جو نسوي ميم با دون لينيرجي، دونك نتكلم مصلحه البلاد. وقت جبت على الوزارات اللي كارين وكارين اتوري اترافير كيف وقت نقول يلزمنا نخفوا من لي شارج نتاعنا ومن لي ديبونس نتاع الدوله، مش خاطر حاجه، خاطر هذاك الديبونس يلزمني نوظفهم لحوايج اخرين، باش ما نمشيش البنوك ناخذ الفلوس اللي للمؤسسه الصغيره والمتوسطه. المؤسسه الصغيره والمتوسطه يلزمني نحافظ عليها باش تعيش، خاطر حاجتي بها في شهر مارس وافريل ان شاء الله يوفى الكوفيد نحبها واقفه، باش نحب الناس قاعده تخدم. دي سيكتور انتي يلزمنا نتلاو بهم. الاغريكولتور لاهيين بها احنا في تونس، اغريكولتور واندستري اثنين مع بعض ما احناش لاهيين بهم، الور كو هذوك يمشيو مع بعضهم. بلاد كيما تونس عندها امكانيات في الفلاحه سان ليميت، يلزمها اندستري معاه ترانسفورماسيون في الجهات باش يجي بالفلوس. ما فماش فلوس اذا كان ما عندكش بنوك نتاع تنميه. مع الاسف احنا نحيناهم لي بنك. نرجع لي فون دانفستيسمون، عندنا لي فون، عندنا لي فون، عندنا لي با سوفيزون. انا نقول لك يلزم لي فون دانفستيسمون في الجهات باش تقف على الجهات، باش تثمن لي ماتيير بروميير اللي موجودين في الجهات، سوا دي مينيرو سوا دي فروي ليغوم، وتعمل ترانسفورماسيون نتاعهم وتحل الافاق نتاع الاكسبورتاسيون. خاطر السوق التونسيه صغيره في الجيران نتاعنا دابور ليبيا والجزائر، ويلزمنا لي ميور ريلاسيون، احسن علاقات مع البلدان هذوما، ونسهلوا العبور فيهم الكل، والاكسبورتاسيون لاوروبا والشرق الاوسط وافريقيا مهم. نجم نصدر. شنو اللي تصدر وقت تشوف انت عندنا 8 سنين واحنا ولا 9 سنين واحنا نتكلموا على بورترادز، شوف كل عام نزيدوا نوخر، كل شهر نزيدوا نوخر، اي اون تروف توجور ان ليبي. القطاع ما فماش، ها ما نعرف شنو، هاي غريف، ها علاش سيتواسيون دو مونوبول دون لانديفيرونس توتال. واللي هذا تجبد له على الدوسي هذا ما يحبش يقرب له، خاطر يعرف شكون وراه وشكون شاده وكذا. سي با بوسيبل. حوايج كي من هذا تجي تاخذ المطارات، هاي المطارات شنو اللي حضرنا، شنو اللي قاعدين نحضروا اليوم للتوريزم. فو نافي با دافيون يا با توريست. احنا ما عندناش طيارات، احنا عندنا 8 طيارات تو قاعدين نحكيو على تونس الجويه، 8 طيارات يخدم دون ليتا اللي تعرفوه انتم. كيفاش تحب تخدم التوريزم؟ التوريزم كيفاش تخدم؟ هي عندك في الاقل اون ولا دو كومباني بريفي، اعطيهم الامكانيات، حللهم، قل له يا خويا بركري وجيب لي التوريست ابارتير دو موا دو مارس. وهبط في مطار كرتاج. عندك 4 مطارات مسكرين سي ابو بكر، نعلمك هذا كانك ما تعرفش هذا. 4 مطارات مسكرين، عملنا الانفستيسمون ومسكرين. سيب عليك، عامل لوبن سكاي، خلي الطيارات نتاع العالم تجي لتونس. احنا بور دي زانتيري ستريكتومون بارتيكوليي نسكروا في حوايج ما عندها حتى معنى. راهي تونس معناها بلدان اخرى يلزمنا اون دوا سو كومباري افيك دوتر بي. المغرب اليوم تعمل 13 مليون 14 مليون توريست، احنا ابين اون في 6 و 7 وقت نحي ليبيا والجزائريه ما يقعد حتى شيء. اون اوروبيان نوز افون 3 مليون ولا 3 مليون ودمي. يلزمنا اون دوا باسي ا نوتر نيفو. تونس تنجم تجيب بوكو بلوس كو سا. شكرا لك. ترجع لنا ان شاء الله 2025 تحكي نفس الموضوع هذا بحول. لا توعدني، نوعدك لا توعدني حتى قبل 2025 لا خاطر الوقت انا ما يتسالش. انا نرجع وقت ما تقول لي. انا الكلام هذا نقول فيه مش باسمي انا، باسم كونكت، واحنا متحققين من الكلام تاعنا خاطر سي دو بون سونس. 14 15 16 17 18 19 20 ندخل 21. الكلام هذا انا حافظه نعاودوا اشك فوا ما يتسالش يتعاود كل مره. فما حوايج صار. انا كنت حكيت في الراديو هذا على الواحد على البيرو تشانج، تذكر ولا؟ اي هاك صار البيرو تشانج. انا قلت كونكت احنا ضد البنك الجهات، ما صارش البنك جهات، حكاو عليه 6 سنين واحنا كنا ضده، وقلنا نحبوا لا بنك بوستال اللي هي اسهل وموجوده في هم تو مش يعملوا البنك بوستال. باهي ابري 5 6 ans سمعونا ما يتسالش. اون غارد اسبوار، احنا نو سوم بيرسيفيرون، ما احناش مزروبين، اون نا با ان اجندا بوليتيك، احنا نو افون ان اجندا بور لو بي. في على مستوى اللجنه كان فما اجراء هو انه تخفيض في الاداءات الجبائيه المباشره للمؤسسات من 25% الى 18%. ذولي طاح في اللجنه بوم على مجال الجلسه العامه خاطر خاصه بالنسبه للمؤسسات المصدره. احنا هذايا مؤسسات مصدره كان في 13 طلعوه ل 13. لا كان 10 كان مش يمشي ل 13 ونص، نقزنا ديريكت ل 18 حبونا زين. وهذا سي با اون بون شوز معناها في الظروف هذه
ما قلناش وبودو كيلكو زاني اون بو فير ايفولوي نجم ممكن نمشيو ل 18 مش تو مش وقته. هذا اش قلنا له لاجندا ني با بون مش وقته توا يلزمنا نريد. اما هذا اللي علاش هذا الضغط نتاع لي ديبونس نتاع الدوله كل مره الضغط نتاع الديبونس. نرجع لك الكلام نتاع بكري سي ان اكزرسيس دو كونتابيليتي عنده مصاريف يلزمو يلقى الفلوس دونك يلوج في الفلوس كيما حوايج اخرين. شنو لافونس سور امبو لافونس سور تي في معقول اليوم المؤسسات تبدا تلحلح باش تاخذ فلوسها افونس هو اسمه فيه شو يا ولدي رجع له فلوسه. كيما الموضوع الاخر اللي احنا حكينا فيه عده مرات ونعاودوا وهذايا الدوله ما عندهاش حق. دولة تستعمل معناها تاخذ تعمل مارشيات تعطي ديزوردر دو واحد باش تبدا مارشيات بعد ما تخلص شركه. مش معقول تقول لي ما عنديش فلوس سي طون بروبليم. ما تعيطليش راهو تفلس الشركات في بلدان اخرى يمشي يشكي بيك وياخذ حقه كامل بالانتريس. ما تجيش تقول لي ما عنديش فلوس يلزمني جو دوا فير ديزاربيتراج. هذه حاجه تخصك. المؤسسه خلصها خاطر بالفلوس اللي انت مش تخلصها هي مش دابور تقعد في الحياه نتاعها واثنين مش تصرف الفلوس مش تدور الفلوس. دونك اون با الدروا فما حوايج ما يلزمهمش يصيروا بالكل. وهذا لحينا عليهم احنا تعدينا في الكوميسيون دي فينانس بالطبيعه في مجلس النواب والحوايج هذوما الكل لحينا عليهم والحقيقه لقينا تجاوب من النواب. الحكومه هذه تقول نحن حكومه انجاز وحكومه اصلاح. هل هناك اصلاح في قانون الماليه؟ انا ما شفتش توا ما شفتش. ماشي ما ثبتش مليح سي طارق. ممكن تجم تصير حاجه ممكنه. انا جو با اتر افيرماتيف. ما شفتش اصلاح ونتمنى لي نمشيو للاصلاح. اصلاح راه فما اصلاحات يلزمها تقع. وقت نحكيو على لي كاس سي ان اس اس وغيره مش ممكن il faut une bonne fois pour toutes changer de système. ما نقعدوش في معناها دي كاس اللي هما ما عندهمش فلوس وما يجموش يخلصوا كذا. il faut rationaliser en tout cas il faut revoir le système de telle manière اللي يشد روحه. وقت نحكيو على الكاس دو كومبنساسيون مش قلنا نحيوها توجيه الدعم الى مستحقين. هذا قلناه ونعاودوه. يا ولدي اعطيني ليدونتيفيون يونيك هذا عندنا 10 سنين نحكيو عليه. يا اخي شنو من المستحيلات نتاع العالم ولا شنو؟ انا نقول لك نمشي فيه 100% وخلي نغلط بزياده ما يتسالش اما خليه يمشي للناس اللي يلزمها تاخذ. انا شفته معناها نجبد ليكزامبل جي فيو سا اون اسباني موجود في مصر موجود. نعطيه كارت دو كريدي يمشي يقضي بها افيك اون ليميت ما نعرفش 150 ولا 200 اعطيه اعمل له الحساب قداش نتاع لي برودوي قداش باش يتزادوا لا فيريتي دي بري واعطيهم له. مش تغلط في كيلكو بيرسون سي با غراف كيلكو ميليي سو ني با غراف كيلكو ديزان دو ميليي باش يجيو 100,000 زايدين ماهوش مشكل. اما ترشد الدعم نتاعك وتعطيه للمستحقين. وهما الناس الاقل استهلاكا هذوك وهما الناس اقل استهلاك. هذا اللي قاعدين نقولوا فيه احنا علاش من بكري وانا نقول لك دو بون سونس لا بون جيستيون 1500 ولا 2000 مليار اعطيهم للناس المستحقين. يرحم والديك نعطيهم للناس ما يتسالش نغلط في 100,000 زايدين سو ني با غراف. انا اليوم قاعد نغلط في ملايين اما خير نغلط في 100 ولا 200,000 ولا نغلط في ملايين ونعطي في حوايج الناس ما تستحقوش السكر والتاي والقهوه والحوايج اللي ما عندي فيهم حتى ابعد عليك سايب عليك. خلي الخواص يخدم على خلي ياخذ الريسك. ما تحبش تبيع وما تحب يا سيدي طيب رشد الحوكمه نتاعو دخل معاك الخواص ما تحبش تبيع يا سيدي طيب خليه معاك. اما في الاقل وقت يكونوا معاك راهم مش يرشد وما يخليكش تغلط. فما حوايج ما يخليكش تغلط فيهم. في العالم كامل الخواص عنده اون جيستيون ميور كو لا جيستيون بوبليك. معناها سي ان فيت يخمم في الربح وياخذ قراراته ويقف ويطبق وكذا وكاو ما فيها حتى شيء. طارق الشريف به دونك هذا قانون الماليه باش يتعد واضح انه باش يتعد باللي فيه باللي ما فيهش باش يتعد. فما ناس اليوم تنادي بحوار. اتحاد الشغل قدم مبادره احزاب اخرين فما احزاب جاوا ضد فما كذا ولكن فما اليوم احساس بانه فما مشكل كبير يمس الاقتصاد يمس الوضع السياسي اللي ينتج فيه الناس اللي يحكموا في البلاد اليوم ويمس الوضع الاجتماعي والوضع المالي متاع البلاد. هل القانون هذا خليه يتعدى مي لازمنا نجيو في جانفيي ونقولوا اجا نبدلوا
إجا نفكروا بطريقة مختلفة، إجا نتناقشوا شو لازم حلول للبلاد. هل هذا ممكن اليوم اوبجيكتيفمون؟ والله طارق سيفاس منظمة كونكت. انا جو بونس سي اوتيل، اما يلزمنا معناها يلزمنا وقت نقعدوا في طاوله كيما هكا ولا في طواول، ما يلزمش يكون فما دوغماتيزم. معناها ما يلزمش واحد يدخل حاجتين افكار اللي مش يدخل بهم يحب يخرج بهم ويفرضهم على غيره، هذا تكون كونتر برودكتيف وقتها زايد، ما عندها حتى ما عندها حتى معنى. اثنين، الحقيقه متاع ربي انا ما نشوفش اقصاء في موضوع كيما هذا، خاطر وين عندك اقصاء vous allez perdre en crédibilité. المصداقيه متاع الحوار هذا مش تنقص برشا. هذم زوج شروط. الحقيقه احنا من الاول قلنا نحبوا يكون فما حوار، علاش لا؟ قبلنا وحكينا مع عده اطراف، منهم التيار الديمقراطي منذ نهارين جاب وحدنا ديليغاسيون كامله فيها سي غازي والخينا الكل. حاجه مفيده، اما يلزم تتوفر اسباب النجاح. ما نحبوش نمشيو في حوار اذا كان الاسباب نتاع النجاح ماهيش متوفره، واذا كان كيما قلت لك هزوز حوايج معناه اذا كان ماهيش متوفره سي با لا بين باش يدخلوا الحوار، ممكن يزيد يعمق المشكله اللي احنا فيها تو. هذا ما يلزموش يكون ان بريالابل. اذا كان ما فماش الحوار هذا اللي مش يقع، on espère يقع dans de bonnes conditions encore une fois، ما اذا كان les conditions ne sont pas معناها requises c'est pas la à mon avis زيت، هذا ما يمنعش باش يصير حوار. والحوار هذا كيزمو يصير على شنو لازم يجاوب؟ هو دابري سكو جو سي تو هذا اللي حكاون عليه، معناه يكونوا فيه عده بليزيور تيماتيك لا على شنو اوكي الاوتبوت نتاعو شنو؟ على شنو لازم يجاوب؟ فيزيون. رجعنا للكلام اللي قلت لك على الاول، اليوم ما عندناش فيزيون، ما نعرفوش روحنا وين ماشيين، شو هما لي بريوريتي نتاع البلاد هذه. سي فوندامونتال. معناها انا نقول لك اذا كان الحوار هذا ما مشاش يفا فالوار فير فيت. ان توكا نحكي على الميدان الاقتصادي والاجتماعي، pourquoi ne pas avoir معناها des relances de certains secteurs مثلا. اي ناخذ السيكتور شنو وين نحب نمشي به السيكتور هذا، واش نجم نعمل فيه، نرجع هذه. انا حبيت السؤال هذا كان حكيت منوال التنميه ونبدلوا منوال التنميه وكذا. السؤال هذا شنو هما السيكتور اليوم؟ سي فاسيل دو دير نبدل منوال التنميه. ايش معناها؟ شنو هو معناها؟ انت مؤسسه وبجنبها مؤسسه واحده تلقاها رابحه واحده خاسره. علاش نجي نقول له الميدان هذا ما نحبش الميدان هذا؟ شكون عليه؟ اليوم لا ليبرتي دونتربروندر موجوده في العالم كامل، ما تنجمش تجي واحد تقول له انا السيكتور هذا ما نحبوش. تونس من اقل البلدان العربيه اللي فيها حريه استثمار. صحيح، انا جبت الوثيقه عندي، مش في البلدان العربيه، في بلدان العالم. في العالم في دوسيخ نسمى كلاسي بعد المية. حاجه من الحوايج اللي يلزمنا نعملوها رابيدمون بالنسبه لنا معناها اكيده هو ترتيبنا 128. اي 108 قلت لك بعد 100 دونك جو سوي سور في العالم 128 بور فو علاش؟ خاطر ما نخليوش الناس السيكتور هذا لا وهذا ما تدخلوش وهذا لا مش ممكن وهذا هم لي كونديسيون دي كونديسيون كي سون تري زيلفي الكل لا. اما عائلات شاده اجزاء من الاقتصاد ما تنجمش تدخل لها كمستثمر اليوم جديد. اي هو ما يقولكش ما تدخلهاش، مي لي كونديسيون سون تيلمون معناها عندك سقف كبير باش تنجم تتعدى وما تنجمش تتعدى. فما دي سيكتور معروفين معناها ملك خاص عند ناس معينين منذ الازل. اي بون مي الدوله عندها الامكانيه. شوف حوايج كي من هذا فما الحلول. كونسي دو لا كونكورونس يلعب دور، مجلس المنافسه اعطيه الامكانيات الكل سايب عليك. كونسي دو لا كونكورونس وجوستيس avec une formation bien déterminée, formation financière اللي هي مش موجوده مع الاسف بالقدر اللي يلزمها تكون موجود فيه. خاطر اليوم راهو لا فينانس بوكو ايفولوي، يلزم نعطيه الامكانيه باش يعمل دي ستاج باش نجيب ناس خبراء وكذا. اعطي الكونسي دو لا كونكورونس. الجيل الجديد مش خايب باهي في القضاء المالي. نعطيه الامكانيه باش يعمل دي ستاج باش يسافر برا وكذا.
كونسي دو لا كونكورونس خلي الناس تخدم مع روحها. نوت اخيره طارق شريف رئيس منظمه كونكت، نوت اخيره. فما الناس اليوم يقول لك انا خايف من غدوه يخوف. اي سي اون رياليتي. اللي يقول العكس نتاع هذا راهو يموه وسي دي ليبوكريزي وقتها. قداش خسرت من تفاؤلك اللامتناهي؟ لا متفائل، ديما متفائل. واذا كان ناخذوا لي بون ديسيزيون ونعطيو لي زوند بوزيتيف من عند المسؤولين الاولين في البلاد هذه، on doit pas se tromper de guerre. La guerre c'est une الحرب نتاعنا اليوم ضد الفقر، ضد الميزيريا، ضد الجوع، ضد الشوماج. احنا اليوم يلزمنا on doit mobiliser الشعب نتاعنا باش يخدم، باش ينتج، العمل، الانتاجيه والاستثمار. اما نعطيه الامكانيه نتاع الاستثمار. لي بلان دو رولانس وقت تشوفهم في المغرب ولا تشوفهم في الجزائر، تشوف لي مونطون اللي حطتهم الدوله. انا نمشي نقترض اليوم من عند ليفامي ونقول له حاجتي بفلوس، بلان دو رولانس لتونس، ونحل الافاق ونخلي الناس تخدم في كل المجالات avec une justice indépendante bien sûr مستقله. كونسي دو لا كونكورونس برا خدم على روحك، ما يكلمك حد عليك امان الله. هذا شنو نعرف. شكرا جزيلا طارق شريف رئيس منظمه رئيس كونفدراليه مؤسسه المواطنه كونكت. بارك الله فيكم ضيفنا في ميدي شو. بارك الله فيكم. شكرا جزيلا.